السلام عليكم حبابي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير ومهنيين وفرحانين، امين يا رب العالمين. واش راكم حبابي؟ قبل ما نبداو الفيديو نقول لكم صحة رمضانكم وصحة عيدكم. على بالي جات شوية متاخرة، بزاف متاخرة، ماشي غير شوية، ولكن لا غالب حبابي كنت شوية تعبانة والحمد لله الان. قبل ما نبداو الفيديو تاعنا نصلوا ونسلموا على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. فيديو جديد بعد غياب وروتين لاول مرة معكم حبابي، ان شاء الله يعجبكم ويكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. توحشتكم بزاف بزاف، ربي يخليكم ليا ان شاء الله. توحشت تعليقاتكم الطيبة اللي تدل على طيبتكم وحسن اخلاقكم، ونشكر جميع اللي تحير عليا وسقسى عليا. نتوما عائلتي الثانية، يعني صدقا سبحان الله في المواقع تلقى مشاعر صادقة. ربي ما يحرمنيش منكم ويخليكم ويخلي لكم كل انسان عزيز على قلبكم، امين يا رب العالمين. راح نبارطاجي معكم يومياتي العادية كأي عائلة جزائرية بسيطة متواضعة. يعني قررت ندير روتينات معاكم، ومع كل روتين راح ندير لكم وصفات بسيطة اقتصادية كما عودتكم، وان شاء الله نكون عند حسن ظنكم يا رب العالمين. شوفوا هنا حبيباتي نبداو الفيديو. هنايا قبل ما يفوتني، شفتو كي نوض الصباح انايا نلقى كوزينتي نقية كأي امراة جزائرية. من الاحسن حبيباتي نغسلوا معناتنا في الليل، ما تعرفوش يكون يجوكم ضياف، يجوكم على غفلة، تكونوا تعبانين. تاني انا نحب كي نوض الصباح نصيب كوزينتي نقية، راح يطلع لي ال moral. من هنايا حبيباتي بعد ما استقهويت وستقهوى ولادي وراحوا للمدرسة، كنت نط لهذيك la plaque تاعي، درت لها شوية داك ال produit اللي وريته لكم تاع اجاكس بزاف هايل، كنت رشيتها كامل وخليتها واحد 5 دقائق ولا 10 دقائق. من بعد رحت لل salle de bain تاعي نقيتها كيما راكم تشوفوا، غير بشوية ايزيس وشوية جافيل، نحكها كامل نشللها ونعاود نمسحها. من بعد ضربت سيقه خفيفة لل salle de bain، ومن بعد رحت درت حوايجي في الماشينه يدوروا. من بعد حبيباتي رحت لل cuisinière تاعي او la plaque تاعي، رحت حكيتها كامل. من بعد ما حكيتها رحت لفطوري، وقبل ما نروح لفطوري حبابي باش ما ننساش من هذا المنبر، نحب نشكر واحد الانسانة اللي عزيزه على قلبي بزاف بزاف بزاف، ومهما نقول في حقها ما نوفيهاش حقها. ربي يبارك لك حبيبتي في صحتك وفي عائلتك، لانها هاد الانسانة فعلا انسانه طيبة وخلوقه ومتربيه وتحب كامل الخير للناس، ونحسها كانها تحسوها كانها اختكم ولا او اكثر، بالك اكثر، لانه كاين وين اختك وما تصيبيهاش يعني وقت الشدة. انا نحسها كأم اللي تحن كامل على ولادها. اكيد اكيد عرفتوا على من راني نتكلم، اللي هي حبيبتي واختي بمعنى الكلمة، ام هبه الانسانة الطيبة. قلت لكم الاخت الطيبة الصادقة الخلوقه اللي تحب كامل الخير للناس، ما عندهاش الانانية، ما عندهاش الغيرة ولا الحسد. كي غبت هاد المدة تحيرت عليا بزاف بزاف وانسيستات عليا باش نرجع لقناتي، لانه ما نكذبش عليكم وما نخبيش عليكم كنت مترددة شوية باش نرجع لقناتي، وبفضلها راني معاكم حبابي. نقول لك حبيبتي ربي يخليك ليا والكامل الناس اللي يحبوك ويرحم الكرش اللي جابتك حبيبتي. نولوا للروتين تاعنا. هنا كيما راكم تشوفوا حبيباتي بعد ما حكيت la plaque تاعي، شوفوا هذاك ال produit كيفاش يخرجها تشعل، تضربوها غير بمسحه خفيفة، شوفوا كيفاش تولي. يعني نسعد النقل وكان يبقى، شوفوا كيفاش ترجع نشفها كامل حبيباتي. ونصحكم انا حبيباتي ما تغفلوش على دياركم، كل يوم خدموا حاجة، كل نهار حاجة، باش ما يتراكمش عليكم الشغل. ماشي لازم تقتلي روحك. بالشغل كل يوم ديري حاجة حبيبتي، ما تخليش الشغل كما قلت لك يتراكم. على بالكم الشيطان الله يخزيه وينعلو يتقلنا على شغلنا ونقعدوا غير اليوم غدوه اليوم غدوه. لا لا، حاجة اللي تكون نكونوا معاها باش ما يتراكمش الشغل علينا. هنا بعد ما حكيت كامل هذوك الريسان تاع la plaque تاعي وهاد العوامل هادوما حكيتهم كامل. شوفوا تحكوهم غير حكه خفيفة راح يخرجوا يشعلوا، وما تخلوهمش تاني تغفلوا عليهم مده، راح تتعبوا كي تكونوا تغسلوا فيهم. انا هاد العملية نديرها كل 10 ايام، كل 15 يوم نديرها باش ما نهلكش la plaque تاعي. كيما راكم تشوفوا حبيباتي، المراة الفحله توقف على دارها وعلى وليداتها هكذا حبيباتي. هكذا حبيباتي نمسح كامل بنيتي، نقي كامل حالتي. من بعد رحت للفطور كما قلت لكم قبل ما يجوا ولادي من المسيد. هنا كانت 10:30. من قبل راح ضربت سيقه هكذا خفيفة للكوزينه كما راكم تشوفوا حبيباتي. وهنا حلفوا القطوطه تاوعي ولا يبعدوني، يموتوا على الماء. كنت مديت منهم 3، قعدوا لي هادو ولاد كارلا، قعدوا لي غير هاد الزوج مازال ما مديتهمش. ما نقدرش، ما نكذبش عليكم، ما نقدرش نربيهم، ما نقدرش نخليهم في الدار، الله غالب. كنت قارديتهم على جال كانوا يرضعوا يماهم، ما قدرتش نحيهم منها، ولكن كي كبروا قررت باش نمدهم. قلت لكم مديت، كانت ولدت 5 ومديت 3 وقعدوا لي هاد الزوج. شوفوا يموتوا على الماء، شكون القط تاعها يموت على الماء كيما ديالي، يحبوا يلعبوا كي يشوفوا الماء هكذا حبيباتي. بعد ما سيقت وجبت حالتي، شوفوا كيفاش خرجت تشعل غير بشوية جافير قلت لكم وشوية تاع الايزيس. شفتوا حلف ما يبعد، حب يتصور. هنا رحت لفطوري، كنت راح ندير معكم غاتا حبيباتي، عفوا. شوفوا كيفاش راهم يدوروا، هما تاني يحبوا نقا. قلت لكم كنت راح ندير، شوفوا هنا حالتي قبل ما يفوتني الفيديو، قلت لكم شوفوا حالتي يعني غير نخلط. شوفوا هنا بعد ما كامل نقيت كوزينتي، هنا رحت للفطور. سمحوا لي حبيباتي، لازم تعودوا عليا، هذا اول روتين حتى نوالف. هنا رحت لفطوري، قلت لكم كنت راح ندير كراتان، صبتها الله اعلم 11 غير كانت هنا، راح الحال وبنتي 11:15 تجي. رحت درت شلاضه خفيفة تاع الصيف، كنت غليت شوية تاع البطاطا وشوية تاع ال betterave، وهنا درت شوية تاع شلاضه بصل وطوماطيش. الشلاضه هذه نحبها بزاف، شلاضه صيفية وقتها. كنت قطعت حبيبه تاع البصل، سي البصل ولا سي البصل، انا درت البصل الاخضر. قطعت حبيبه تاع الطوماطيش كيما راكم تشوفوا بتيدي، انا نعصر لها الماء تاعها، ندير لها حبيبات تاع زيتون، درت لها شوية خل شوية ملح وشوية زيت. من احسن اللي عنده زيت الزيتون يدير زيت الزيتون. انا سبحان الله ولادي ما يحبوليش زيت الزيتون، ما نستعملهاش. كيما راكم تشوفوا حبيباتي، رحت خدمت مايونيز. هذا ما يليق في السخانه. حاجة خفيفة غير شلايض برك. هنا كنت طلعت المايونيز ما شاركتهاش معاكم، كان راح الحال عليا حبيباتي. هنا درت شوية مايونيز فهذيك البطاطا اللي كنت فورتها، الاحسن فوروها ما تغلوهاش، تغلوها راح يزيد يدخل لها الماء. هنا هذا هو فطوري. كانت فضلت لي هنايا الشربه تاع pois cassés من البارح في اللي كنت سخنتها، وهذا هو فطورنا. اللهم ديما نعمه وحفظها من الزوال. هذه جمانة تقول لكم ادي لكم باي باي. انا فطرت انا وبناتي والحمد لله. انا سمحوا لي حبابي حتى كملت الماعن باش عرفت بلي واش يصور لي التليفون، سمحوا لي حبابي. هنايا بعد ما غسلت ماعني نشللهم كامل بالماء سخون، ومن بعد نرغولهم، راح تقعد لي رغوه نقية، والماعن تاني تخرجوا يشعلوا هكذا حبيباتي. نحط كامل هكذا، ندير له تشليله خفيفة. ونصحكم حبيباتي ما تغفلوش على دياركم، كل يوم نقوا حاجة، كل نهار واش ديروا، خطره نقوا غير كل خطره واش ديروا نقوا غير بالحاجة، ماشي لازم تقتلي روحك حبيبتي بالشغل كل يوم كل يوم تجبدي الدنيا وكل يوم كي حالتي. ولكن من بعد نظمت روحي نكذبش عليكم، وليت نخدم شغلي غير بالعقل، كل يوم ندير حاجة، خطره ندير كوزينه، خطره نغسل la plaque، خطره كما قال خطره نطوي خزانتي، كل خطره واش ندير حاجة نديرها باش ما نعياش. كما تعرفوا حبابي، على بالكم بلي الشيطان لا يخزيه وينعلو، يتقلنا على شغلنا، نقعدوا غير ومن بعد غدوه ونصيبوا الشغل تاعنا طلع للسما. لا نروحوا غير كما قال بالحاجة وما نهلكوش صحتنا. هنا بعد ما كملت شغلي حبيباتي، رحت درت معكم مسكوتشو لقهوه العشية بحبه بيض، راني شاركته معكم في القناة اللي تحب تدخل تشوفوا. هنا درت زوج حبات تاع البيض لانه البيض تاعي جابوه لي بزاف صغير، ولا البيض تاعكم كبير ديروا غير حبه. درت كاس غير تاع السكر، نطلع البيض تاعي مع السكر حتى يتبدل اللون تاعو حبيباتي، وندير نص كاس تاع الزيت، ونضيف كاس غير ربع تاع الحليب ونخلط كما راكم تشوفوا. هنا درت الكاس الاول تاع الفرينة، ودرت la vanille، عندي كيس ونص تاع خميره الحلويات اللي هي 15 غرام، وزدت الكاس الثاني تاع الفرينة ولكن ما كملتوش كامل هكذا حبيباتي. وانتم على حسب البيض تاعكم يقدر يديكم حتى تروحوا حتى لزوج كيسان. انا بعد ما دخلت الخليط مليح، او هذاك عفوا الفرينة مليح في الخليط، هنا نجيب ربع كاس تاع الماء يكون سخون مليح، نضيفو للخليط ديالي هكذا، ندخلو مليح. من بعد نجيب ال moule ديالي، ندهنو بشوية زيت ولا مارغرين اللي عندكم، وندير له نرشو بالفرينه باش ما يلصقليش هكذا حبيباتي. ونفرغ الخليط على هذا الشكل، راح نديروه على الوقفة، حاجة خفيفة وماهيش راح تشد لكم اليد هكذا حبيباتي. وهنا كنت سخنت ال four تاعي على 150 درجه، خلوه واحد 5 دقائق يسخن، ومن بعد دخلوا المسكوتشو تاعكم حتى تشوفوه حمار، دخلوا ال cure-dent يخرج لكم من شفت ما راهو طاب، وزينتو غير بشوية سكر glace كيما راكم تشوفوا حبيباتي، وشوية تاع هذا الكرز المعلب. هذا ما كان تقدروا تزينوه بشوية معجون ولا معجون، وديروا له يفيلي تاع الكاوكاو ولا تاع اللوز اللي عندكم، ولا بشوية تاع الشوكولا، ديروا له خطوط تاع الشوكولا، اي حاجة تكون عندكم، الجود من الموجود. واللي لحق معايا لحقت عفوا لحق من العيا والله العظيم من داك، والله ربي المستعان. اللي لحقت معايا لهاد اللحظة نقول لك حبيبتي ما تنسايش الاشتراك وال partage وتفعيل البصمة حبيبتي، ربي يرفع ربي يجعلها لك ان شاء الله في ميزان حسناتك. ونقول لكم تهلاو في صحتكم حبابي وفي وليداتكم. وفي والديكم. مع السلامة ان شاء الله في روتين جديد ووصفات جديد ان شاء الله. السلام عليكم.